السلام عليكم ورحمة بكم صحباتي كنتمنى تكونوا بخير. معكم حنان وسيمي قناة هدية. حنان فرحانين بزاف باش نشوفكم مرة أخرى في فيديو جديد. دار واحد الدقيقة هنا الفيديو ومن العنوان جبد الانتباه ديالكم أنا متأكدة، وكان كنت بلاصتكم حتى أنا غندخل نكليكي على الفيديو وندخل بلا ما نتردد، حيت هذه الكمامة ضرورية في هذه الوقيته هذه. Si vous êtes ici, c'est pour ce masque, pas celui-là, mais celui-là, parce que celui-là, je vous le donnerai pas. Mais si vous restez bien jusqu'au bout de cette vidéo, vous allez avoir le patron. C'est quoi le patron? C'est les mesures, exactement les bonnes mesures pour pouvoir le refaire chez vous, sans trop de difficultés, et vous n'avez pas besoin d'être un artiste ou un grand couturier pour pouvoir le faire. صحابي العزاز، الكمامة عندكم في الدار، عندكم الثوب، عندكم الإبرة، عندكم كل شيء، ولكن شنو خاصكم؟ العبارات اللي خاصكم. حنا اليوم باش نوريكم العبارات باش تصاوبوا كمامة في الدار، اسهل طريقة ممكنة تحافظوا بها على راسكم وعلى حتى الناس الاخرين. نبداو. Avant de commencer, j'aimerais juste qu'on voit cette image-là parce qu'elle est très parlante en fait. Vous voyez la probabilité de contaminer quelqu'un d'autre. Dans cette image, on voit deux personnes. Il y en a une qui est malade, une autre qui n'est pas malade. Et tant que les deux n'ont pas porté le masque, il y a toujours un risque de contaminer l'autre. Donc la bonne idée, c'est de contaminer... يا ناري. Donc, كونطاميني فا دورمير فا. المهم هذيك التصويره كتبين لكم بلي جوج اشخاص. النوبه الاولى ما دايرينش الكمامه، دونك كاين ارتفاع، كاين خطر كبير باش انهم يقدروا يتعادوا ولا يصير من فيروس كورونا. الصوره اللي من تحتها كتبين لك واحد داير الكمامه وواحد ما دايرهاش، يعني واحد مازال نسبه العدوى غتكون. الثالثه اللي مصاب هو اللي داير الكمامه، دونك صافا ما يقدرش يعادي بزاف الاخر، شويه مازال الاحتمال. والتصويره الرابعه كتقول بلي راه هما بجوج دايرين الكمامه، دونك غيكون نسبه العدوى قليله بزاف. يعني يفوا تحافظ على راسك بالكمامه والاخر حتى هو يدير الكمامه، هاد لو فيت هذا غادي يحميكم من هاد الفيروس. قدرت نشرح لهم مزيان ولا لا؟ c'est exactement ça. كنتمنى نكون المعلومه وصلت. Parce qu'en réalité, cette distance qu'on nous donne de 1 mètre, elle est vraiment pas suffisante. Et elle est prouvée que, en fait, les gouttelettes, ou bien si quelqu'un éternue, ça peut aller au-delà de ce 1 mètre. Ce hats-là, il peut aller plus d'1 mètre. Donc en réalité, elle n'est pas suffisante. Et ce masque-là, vous allez me dire, oui, en fait, ce masque-là, il ne sert à rien, c'est pas un masque chirurgical, c'est pas un masque FFP2. Vous avez tout à fait raison. Mais même si ce masque-là peut vous épargner de 10%, 20%, 30%, on n'en sait rien. Mais en fait, peu importe, c'est toujours mieux que rien. تقدروا تقولوا بلي هاد الكمامه غير من الثوب، ما تصلح والو، ما تغطي والو، الفيروس غيجي وغيدخل دغيا، ولكن هي احسن من والو. وحاجه اللي زوينه فيها بزاف، يعني تقدر تستعملها وعاود تستعملها، يعني ديرها اون فوا توسخ تصبنها وتعاود ديرها مره اخرى، ماشي بحال هذاك ديال جوتابل ديرها اون فوا بخي ترميها. دونك هذه حاجه زوينه. حاجه اخرى، شنو حاجه اخرى؟ c'est mieux que rien. Parce que c'est pas en fait, c'est pas un masque sophistiqué. Ce n'est pas il n'est pas été composé avec des matériaux غير هو الثوب يكون شويه غليظ، ما يكونش رقيق. ثوب عادي عادي. Ça sent le barbecue quand même. الناس كيشويو. نساليو هذا الفيديو حتى نهبطوا. يلا نبداو هذا الفيديو باش ما نطولوش عليكم. L'intro elle est trop longue. ولكن مهمه، غتديو منا نصائح. خليكم حتى لافا غتستافدوا بزاف. Tu sais l'avantage qu'il a ce masque là? حاجه طارت له. حيدا Et l'avantage de ce masque là, c'est tout simplement qu'il est réutilisable. ورا قلناها سيمي. قلتيها. Non mais c'est vrai. On peut le laver. يلا بداو. À 90, ça tue les bactéries, ça tue les virus, ça tue même... Ça tue quoi d'autre? صافي ديروه في لا ماشين. Ça doit tuer autre chose. 80 درجه ما غيبقى لا فيروس لا موت كورونا لا والو. 90 ما غتبقى لا كورونا. Non, en vrai, dès que ça commence à monter en température, l'akhor il dit c'est bon. يا ربي يمشي يقول لك استسلام صافي ما بقيتش لاعب معاكم.
المهم الكمامه ضروريه الصحاب، ولكن واحد الحاجه اللي بغيت نزيدها ولا خلينا نقولها لكم في لافان، بقاو حتى لافان واحد الحاجه مهمه غنقولها لكم في لافان. خليكم معنا صحاب، يلا نبداو. ليتس جو. صحابي العزاز، لا ماشين ديالنا هي ركبنا الخيط تويشيات كلشي هو هذاك. واول مرحله غنبداو بها هي الباترون، ولا واللي هو اللي عليه كلشي، اللي هو اللي عليه العمده. دونك الا ما كانش هذا ما تعرفوش كيفاش ديروا هذا الماسك. المهم ما عليناش، هذا غادي نطراسيوه على الثوب وديك الساعه غنقطعوه وغنخيطوه. الا بغيتوا تشوفوا كيفاش خدينا العبار ديال هذا خليكم حتى لافان وغادي نعطيوكم العبارات ديالو. يلا ونبداو. وهكذا كنكونوا سالينا لافاس الاولى. كيف ما شفتوا هنايا طراسيت جوج ديال لي باترون، وبما انه انا عندي الثوب مدوبل دونك ما يحتاجش انني نزيد نعاود نطراسي جوج وحدين اخرين. غادي نقطع غير الثوب وغيعطيوني جوج. نتوما الا كان عندكم الثوب ما مدوبلش فيه غير واحد غتطراسيو 4، جوج هنايا وجوج هنايا. كيف ما شفتوا صحابي دابا قطعتهم، وقبل ما نقطعهم كيف ما شفتوا هنايا حاولت انني نثبتهم بهاد المسمارات هادو باش واحد يبقى فوق الاخر ما يتحركوش. وملي قطعت خليت سنتيمتر، ما قطعتش فوق الخط النيشان باش نخليو شويه ديال لا مارج بوغ الخياطه بلا ماشين. غنخيطو هنايا. شفتوا هنايا حاولت نتبع الخط ديالو، ما درتش بشكل عشوائي، نتبعت السطر. دابا غنحاول نحيد هاد القنوت هادو والجهه الاخرى. دابا ملي قطعنا هاد البلاصه هادي وقاديناها وحيدنا القنوت كيف ما وريتكم، دابا غنجيبو المقص وغنقطعو هكذا بحال سنينات صغار لو طور ديال الثوب كله بلا ما نوصلوا للخياطه. بحال هاد الشكل هذا. دابا ملي خيطنا هاد البلاصه هادي وحاولنا نثبتوهم بجوج باش من واحد ما يهرب على الاخر، دابا غنحيدو هادو ونحلوه. ودابا غندوزو نديرو نفس الطريقه لهذا بحال هذا باش يكونوا عندنا دوبل كوش ولا جوج وجوهات ديال الماسك. ودابا ملي خيطناهم غنزلوهم هكذا فوق الطبله وغنحاولوا نديروا الاخر فوقو بحال هاد الطريقه هذه. كما شفتوا هنايا هذا القنت ديالو هو على الطبله من التحت، والاخر غيكون هكذا. وغنخيطوه بشكل عادي هكذا لو طور، ونحاولوا نخليو واحد البلاصه هنايا باش نقلبوه من بعد. وقبل ما نخيطوه نحاولوا دائما نثبتوه بهاد الشوكات هادي باش ما يزلقناش الثوب ويبقى واحد فوق واحد. ودابا ملي شفتوا انا خيطت لو طور كله ديال الثوب وخليت هاد البلايصه هادي مناش غنقلبو كيف ما قلت لكم. ولكن قبل ما نقلبو غنحاول انني نقص شويه من الثوب، ما نخليش هاد الشيء كله، غنحاول نقص منه في لو طور ديالو كامل. ملي نقصت منه الثوب دابا غنحاول ندير سنينات هنايا بحال اللي درنا في الاول غير في هاد البلايص هادو. ودابا ملي كملنا السنينات خلينا غير نقول لكم بلي هاد السنينات لاش كيصلحوا. دابا هادو هما اللي ما كيخليوش الثوب واقف. دابا الا بغينا نطويوه هي تطوى، حيت كنديروا هاد السنينات هادو الثوب كيتطوى بسهوله، كيدور كيتبع الخياطه. دابا ملي بدا كياخذ لنا الماسك لا فورم ديالو غنحاولوا نزيدوه الخياطه هكذا من الفوق باش نتاكدوا بلي ديك الخياطه اللي لداخل ما غاديش تحل، ومنها نسدوا هذه حتى هي اللي بقات محلوله. ودابا ملي شفتوا خيط هنايا عاودت له الدوره بالخيط. دابا ندوزو للمرحله الاخيره وهي لاستيك. غنحاولوا نديروا له اليديدات ديالو هنايا اللي كيكونوا مورا الودنين باش كيشدوا لنا الماسك. اللي ما عندوش لاستيك يقدر يزيد غير شويه ديال الثوب، نفس الثوب، ويديروا هنايا جوج خيوط باش يحزمهم من مورا الراس وصافي. كناخذوا لاستيك وكنعبروا على الودن ديالنا باش نشوفوا شحال طول غيقدنا. ودابا غندخلوهم من هنايا لهنا. دابا ملي خيط واحد مع واحد غنحاول ندورو باش يدخل هذا الطرف هذا لداخل وما تبناش هاد الخياطه هذه.
غادي نخيط هنايا شويه وهنايا باش لاستيك ما يتحركناش. وهاد العمليه اللي درناها هنايا غنعاودوها هنايا بكل بساطه ونكونوا سالينا. ملي كنكونوا سالينا الماسك كيكون بحال هاد الشكل هذا. انا درتو باللون الازرق اللي عندي. نتوما ايضا تقدروا اي توب عندكم، غير الشرط انه يكون شويه غليظ، وتقدروا تنفسوا من تحتو ديروا احمر ولا ازرق ولا اللي بغيتو. لو شوا كيبقى لكم بالديكور اللي بغيتو نتوما. دابا غندوز نوريكم الباترون ديالو او الحسابات اللي درتو باش نخيطو، وهذا الشيء غتشوفوه مع سيمي. سيمي سي ا توا. Merci Hanan. Ah ouais le patron. Ici vous avez le nif. Ici vous avez le menton. Et voilà. تشاك. كيف ما شفتوا صحابي الماسك كان ساهل ماهل، خيطناه في اقل من 5 دقائق. تقدروا نتوما ديروه غير بيديكم بلا ماشينه بلا والو، ساهل. ولكن خصكم تتبعوا الباترون اللي دار لكم الباترون. باترون. ياك خصكم تتبعوا صحابي العبارات هما هذوك باش يجيكم مع وجهكم مزيان. ياك سيمي. وهذا. غير نخلي لكم سيمي باش يقول لكم كيفاش تحيدوا هذا الماسك، حيت انا كنشوفها نقطه مهمه بزاف. C'est très important quand vous êtes parti dehors parce que c'est pas un masque vraiment pour se dire je suis en sécurité. Non, c'est juste un masque à utiliser pour uniquement des cas où vous ne pouvez pas faire autrement et vous n'avez pas d'autre choix que de porter ce masque. Hit, le masque ne remplace pas le vrai masque, comme on l'a dit au début de la vidéo. Pour le retirer, étant donné que cette région-là est contaminée, si je touche là, je propage les virus. Donc pour le retirer, je prends derrière les oreilles. Hop. Et je touche pas devant. Oui. Ou je le mets directement à laver. Je m'amuse pas à jouer avec, je ne m'amuse pas à le laisser traîner. C'est-à-dire qu'il est potentiellement contaminé من هذا القدام. إلا تلاقيتي مع شي واحد ودارك عطس عليا ولا عطس عليك. الفيروس كيطير. اون فوا تحيدوه شدوه هكذا بحال هيدا بحال هيدا ديروا له هكذا وتلوحوه في لا ماشين ديريكت، حيت راه ديريكتومون الا كنتو به برا راه بيان سور غيكون عامر بالفيروسات وعامر بكورونا. ولا خشيوه في الماء طايب اللي ما عندوش لا ماشين ولا خشيه في الماء سخون وخليه يجلس شحال من ساعه عاد فركوه. المهم فركوه. نقطة أخرى بغيت نزيدها بصحتك الماسك السيسي. يعطيك الصحة، تعيدوا تزيد. شتو واخا خياطة غتشوفوا الخياطة ديالي على قد الحال. أنا خياطة مبتدئة، يعني كنشوفها غير هواية ماشي شي خياطة، ولكن أنا متأكدة بلي كاينين خياطات ماهرات متبعين لا فيديو. نتوما غديروه أحسن حلة. وريناكم كيفاش ديروا لا فيديو، كيفاش ديروا لا فيديو. وريناكم كيفاش ديروا لا فيديو. Ça peut être l'occasion d'une autre vidéo. Il a tout des conseils pour le montage, par exemple. Vous appelez سيمي. هذه هي حنان. صحابي العزاز، شفتوا كيفاش كيتصاوب الكمامه او لو ماسك، ولكن ماشي صافي عرفتوا الطريقه ديالو باش تصاوبوه تنوضوا في كل مره بغيتوا تخرجوا تلبسوه وتخرجوا على اي حاجه. زعما ما كاين ما عندكم لا غرض لا حاجه لا حتى حاجه ديروها وديروا الماسك وتخرجوا. ديروا الماسك باش تلعبوا، ولا ديروا الماسك باش تدوروا، ولا ديروا الماسك باش on peut faire جباده هذاك. ياك ديروا الماسك اصحابي. الاغراض مهمه، بحال تمشي للفارماسيان، تمشي للطبيب، تمشي تقدى. الله يحسن العوان كاين اللي عنده الشخص كيمشي يتقدى له، ما يقدروش يخرجوا كاملين. المهم الاغراض مهمه. اكزاكتومون. شي ميساج، حيت هذوك خصهم العصا باش يفهموا. ما كاين لا ميساج والو، اللي بغيتو ديروه، اللي ما بغيتوش ما ديروش. برافو سي. نشوفكم في الفيديو باش نقول لكم تبقاو على خير. السلام عليكم. كاين